السلام عليكم طلاب، إن شاء الله تكونون بخير. وياكم دكتورة فاطمة، واليوم راح نكمل البارت الثالث والأخير من هذه المحاضرة. First, we will talk about silicyline, rasagiline, and safinamide. Silicyline, also called deprenyl, selectively inhibits monoamine oxidase type B, the enzyme that metabolizes dopamine. فهذا السيليكيلين أو أيضا يدعى بالدبرينيل. شو راح يشتغل؟ راح يسوي inhibition لإنزيم اسمه monoamine oxidase type B اللي هو يسوي ميتابوليزم للدوبامين. فمن راح يسوي inhibition إله؟ راح يقدر يحافظ على كميات من الدوبامين. It does not inhibit MAO type A or monoamine oxidase type A, metabolizes norepinephrine and serotonin unless given above recommended doses where it loses its selectivity. فهو يشتغل فقط على التايب B، وبالتالي يمنع الميتابوليزم مالت الدوبامين، ولكن ما يشتغل على التايب A، ما يشتغل على المونوامين اوكسيديز تايب A اللي يسوي ميتابوليزم للنورابنفرين والسيروتونين. فما راح يأثر على النورابنفرين والسيروتونين، ولكن إذا أعطي بدوزز عالية فوق الريكومندد دوز راح يفقد السلكتيفيتي مالته ويبدي يأثر على المونوامين اوكسيديز انزيم تايب B وتايب A. زين. By decreasing the metabolism of dopamine, silicyline increases dopamine level in the brain. فهو من راح يقلل الميتابوليزم مالت الدوبامين، راح يقدر يزيد الدوبامين ليفل الموجودة بالبرين، يقلل من الميتابوليزم. When silicyline is administered with levodopa, it enhances the action of levodopa and substantially reduces the required dose. إذا استخدم السيليكيلين مع الليفودوبا راح يقلل من كمية الليفودوبا اللي نحتاجها. ليش؟ لأن ده يحسن من الأكشن مالت الليفودوبا، لأن هو الليفودوبا إذا تذكرون بالبارت الثاني شرحناه هو precursor مال الدوبامين، من يدخل الجسم يتحول إلى دوبامين، ومن دا ياخذ البيشنت بنفس الوقت مع السيليكيلين، فهذا السيليكيلين راح يقلل من الميتابوليزم مالته، وبالتالي نحصل على دوبامين ليفل أعلى. زين. Unlike non-selective monoamine oxidase inhibitors, silicyline at recommended doses has little potential for causing hypertensive crisis. However, the drug loses selectivity at high doses and there is a risk for severe hypertension. هسه احنا عرفنا انه السيليكين هو selective monoamine oxidase inhibitor. اكو non-selective monoamine oxidase inhibitor بيها ريسك مالت hypertensive crisis. هذا السيليكيلين هو selective فبريسك أقل، ولكن إذا استخدم بدوزز عالية فراح يفقد السلكتيفيتي مالته، وبالتالي راح يبدي راح يمنع المونوامين اوكسيديز تايب A اللي يسوي ميتابوليزم للنورابنفرين والسيروتونين، فراح يجمعون النورابنفرين والسيروتونين بليفلز عالية، وبالتالي البيشنت ممكن يصير عنده severe hypertension or hypertensive crisis. Okay. Silicyline is metabolized to methamphetamine and amphetamine, whose stimulating properties may produce insomnia if the drug is administered later than mid-afternoon. السيليكيلين من راح يصير بميتابوليزم إنه يتحول إلى الأمفيتامين والميثامفيتامين اللي هي لها stimulatory effects، بالتالي ممكن تسبب insomnia، تسبب أرق عند البيشنت، ما تخليه ينام، خصوصا إذا أخذها بعد الميد افترنون، بعد الظهر. Rasagiline, an irreversible and selective inhibitor of brain monoamine oxidase type B, has 5 times the potency of silicyline. Unlike silicyline, rasagiline is not metabolized to an amphetamine-like substance. فهذا الراساجلين هو أيضا selective inhibitor للمونوامين oxidase type B، وبالتالي راح يقلل من الميتابوليزم مال الدوبامين، فنحصل على دوبامين ليفل أعلى، وبالتالي يصير ريليف للسيمتومز. البوتنسي مالته 5 مرات أقوى من السيليكيلين. زين.
بالإضافة إلى هذا يختلف الراساجلين عن السيليجلين بنقطة إنه هو ما يتحول إلى أمفيتامين like substance. Safinamide is also a selective inhibitor of monoamine oxidase type B indicated for use as an adjunct to levodopa carbidopa. أيضا السافيناميد هو يمنع المونوامين أوكسيديز تايب B وبالتالي يستخدم كعلاج مع الليفودوبا والكاربيدوبا حتى يقلل من الميتابوليزم مال الدوبامين ونحصل على دوبامين ليفل عالية ممكن أسوي ريليف للسيمتوم. فمختصر السيليجلين والراساجلين والسافيناميد كلهم هم selective monoamine oxidase type B inhibitor يمنعون التايب B انزيم. ليش؟ حتى نحصل على دوبامين ليفل أعلى من قليل الميتابوليزم. السيليجلين يتحول إلى أمفيتامين لايك سبستانس وبالتالي ممكن يسبب إنسومنيا عند البيشنت. الراساجلين عنده بوتنسي 5 مرات أعلى من السيليجلين وما يتحول إلى أمفيتامين لايك سبستانس. Catechol or methyltransferase inhibitors. Normally, the methylation of levodopa by catechol or methyltransferase or COMT to 3-O-methyl-dopa is a minor pathway for levodopa metabolism. من الباثواي اللي يصير بيها ميتابوليزم للليفودوبا عن طريق الميثيليشن. زين، عن طريق انزيم اسمه الكاتيكول او ميثيل ترانسفيريز اللي هو يكتب بشكل مختصر كومت. راح يتحول الليفودوبا إلى ال 3-O-methyl-dopa. زين. However, when peripheral dopamine decarboxylase activity is inhibited by carbidopa, a significant concentration of 3-O-methyl-dopa is formed that competes with levodopa for active transport into the central nervous system. احنا عرفنا هسه انه الميثيليشن هو minor pathway. إذا هنا تلاحظون انه هو minor pathway للميتابوليزم مالت الليفودوبا، ولكن من البيشنت ياخذ ليفودوبا مع الكاربيدوبا فطريق الميتابوليزم الكبير اللي راح يتم عن طريق الديكاربوكسيليشن راح يصير بيه انهبيشن. اذا تذكرون بالبارت الاول يقل الاكتيفيتي مالت الديكاربوكسيليز انزيم، فبالتالي راح يتكون عندنا تركيز كبير من ال 3-O-methyl-dopa لأن يصير الميتابوليزم عن طريق الميثيليشن عن طريق الكومت انزيم. هذه المشكلة مالت ال 3-O-methyl-dopa راح تتنافس مع الليفودوبا حتى تدخل للسنترال نيرفس سيستم. زين، فالبيشنت راح ياخذ كاتيكول او ميثيل ترانسفيريز انهبيتورز راح يمنع شغل الكاتيكول او ميثيل ترانسفيريز انزيم وبالتالي يقل من الميثيليشن. Entacapone and tolcapone selectively and reversibly inhibit COMT enzyme. فأكو drugs راح تمنع الكاتيكول او ميثيل ترانسفيريز انزيم اللي هي entacapone والتولكابون. Inhibition of COMT by these agents leads to decreased plasma concentration of 3-O-methyl-dopa, increased central uptake of levodopa, and a greater concentration of brain dopamine. فمن راح ياخذ patients هذه الدراج راح تمنع الكومت انزيم، فبعد ما راح يصير ميثيليشن يقل ميثيليشن فتقل كمية ال 3-O-methyl-dopa اللي كان يتنافس مع الليفودوبا حتى يدخل للبرين وبالتالي راح يقدر يدخل الليفودوبا بتركيز أعلى إلى داخل الدماغ وبالتالي نحصل على تركيز عالي من الدوبامين. Both of these agents reduce the symptoms of wearing off phenomena seen in patients on levodopa carbidopa. هذه الدراجز اللي تسوي inhibition للكومت انزيم راح تقلل من wearing off phenomena اللي تصير بالبيشنت اللي ياخذون الليفودوبا والكاربيدوبا. تذكرون بالبارت الثاني تكلمنا انه يصير wearing off للبيشنت اللي ياخذون ليفودوبا يصير عندهم fluctuation اللي هي ورا فترة من ياخذون الدراج ينتهي مفعول الدراج فشنو ايش راح يصير عندهم؟ راح تبدي ترجع عندهم الباركنسونيان سيمتوم، ترجع لهم الأعراض. هنا البيشنت من ياخذ هذه الدراجز اللي تمنع الميتابوليزم أو تقلل الميتابوليزم
فشنو راح تقلل من ال wearing off phenomena، يعني هي تقلل من الميتابوليزم، وبالتالي نحصل على دوبامين أعلى وليفل أعلى. The two drugs differ primarily in their pharmacokinetic and adverse effect profiles. طبعا هذه الأدوية الانتاكابون والتولكابون أكو اختلاف بيناتهم بالpharmacokinetic properties والadverse effect. هنا راح يراوينا when peripheral dopamine decarboxylase activity is inhibited by carbidopa, a significant concentration of 3-O-methyl-dopa is formed, which competes with levodopa for active transport in the central nervous system. مثل ما عرفنا إنه من يصير inhibition للdecarboxylase activity عن طريق الكاربيدوبا، فالميتابوليزم راح يتم بشكل كبير عن طريق الميثيليشن، فتتكون تراكيز عالية من ال 3-O-methyl-dopa اللي راح ينافس الليفودوبا حتى يدخل للسنترال نيرفس سيستم. زين، هنا يوضح لنا بالمخطط administered levodopa. زين، من نطينا ويا الكاربيدوبا ف decrease metabolism in GI tract and peripheral tissue، قلت الميتابوليزم عن طريق ال GI tract وال peripheral tissue. زين، حتى نحصل على ليفودوبا يدخل لي central nervous system، ولكن صارت مشكلة ثانية اللي هي صار الميتابوليزم عن طريق الكومت انزيم، ويتكون ال 3-O-methyl-dopa اللي صار منافسة بيناته وبين الليفودوبا حتى يدخل لي central nervous system. هنا في حالة إذا استخدمنا ال COMT inhibitors إيش راح يصير؟ Inhibition of COMT by entacapone leads to decreased plasma concentration of 3-O-methyl-dopa, increased central uptake of levodopa, and greater concentration of brain dopamine. من راح نستخدم الدرج يسوي inhibition لل COMT enzyme مثل entacapone، فبالتالي راح يقل ال 3-O-methyl-dopa، يقل الميثيليشن اللي كان يسوي منافسة مع الليفودوبا حتى يدخل ل central nervous system، وبالتالي راح يقل ال 3-O-methyl-dopa، فيدخل الليفودوبا لل central nervous system بكميات أكبر، ونحصل على دوبامين بالبرين بكميات أكبر. هنا أيضا عندنا بالمخطط ال administered levodopa مع الكاربيدوبا قلت الديكاربوكسيليشن، مع الانتاكابون قلت الميثيليشن عن طريق الكومت انزيم، بالتالي نحصل على دوبامين بالسنترال نيرفس سيستم بشكل أكبر. زين، pharmacokinetics. Oral absorption of both drugs occur readily and is not influenced by food. They are extensively bound to plasma albumin with a limited volume of distribution. فامتصاصهم عن طريق الجهاز الهضمي راح يكون بشكل سريع وما يتأثر بالفود. من أخذنا الليفودوبا لا، كان يتأثر بالفود. هنا not affected، يكونون يرتبطون بالألبومين، وبالتالي ال volume of distribution مالتهم يكون limited محدود. Tolcapone has a relatively long duration of action, probably due to its affinity for the enzyme compared to entacapone, which requires more frequent dosing. التولكابون والانتاكابون اثنيناتهم COMT inhibitor، ولكن التولكابون يكون الهاف لايف مالته أطول من الانتاكابون، فالانتاكابون يحتاج more frequent dosing. Both drugs are extensively metabolized and eliminated in feces and urine. يصير بهم metabolism ويخلص الجسم من عندهم عن طريق feces والurine. The dosage may need to be adjusted in patients with moderate or severe cirrhosis. البيشنتس اللي عندهم liver disease عندهم cirrhosis نحتاج نقلل الدوز عندهم. Adverse effects. Both drugs exhibit adverse effects that are observed in patients taking levodopa, carbidopa, including diarrhea, postural hypotension, nausea, anorexia, dyskinesia, hallucinations, and sleep disorders.
هذه الأدوية اثنيناتهم ممكن يسببون الأعراض الجانبية اللي شفناها بالبيشنت اللي ياخذون ليفودوبا وكاربيدوبا، لأن بالنهاية هم نوصل النهاية حصل دوبامين ليفل عالي، فيصير عندهم السيمتومز نفسها، السايد افكت من الدياريا وبوسترال هايبرتنشن، النازيا والانوركسيا واللي شرحناهن كلهن بالبارت الثاني. Most seriously, fulminating hepatic necrosis is associated with tolcapone use. أكو serious adverse effect ممكن يصير عند البيشنت اللي يستخدمون التولكابون، اللي هو ممكن يصير عندهم fulminating hepatic necrosis. زين، فمثلا شنو السيريس adverse effect اللي يسببه استخدام التولكابون؟ هو الفولمينيتنج هيباتيك نكروسيس، أثر على الليفر. Therefore, it should be used along with appropriate hepatic function monitoring only in patients in whom other modalities have failed. لذلك التولكابون لأنه بيه serious adverse effect لازم نستخدمه بحذر. البيشنت اللي نستخدم لهم إياه لازم نسوي لهم hepatic monitoring، نسوي لهم liver function test، نراقب وظائف الكبد عندهم حتى ما يصير عندهم deterioration، ونستخدمه إنه كحل عند البيشنت اللي ما فاز بياهم باقي العلاجات حتى نضطر نستخدم لهم التولكابون لأن hepatic necrosis serious. Okay, entacapone does not exhibit this toxicity and has largely replaced tolcapone in clinical practice. هسه التولكابون والانتاكابون اثنيناتهم كومت انهبيتر، ولكن انتاكابون ما يسبب هذه التوكسيسيتي اللي يسببها التولكابون، ما يسبب هيباتيك نكروسيس، لذلك هو يستخدم كبديل للتولكابون. اوكي، هاي انتبهوا لي إلها طلاب، أخليكم إياها بلون مغاير. التولكابون شي يسوي؟ يسوي هيباتيك نكروسيس، أما الانتاكابون ما يسوي. هسه خلصنا من الكومت انهبيتور، عرفنا التولكابون والانتاكابون. هسه ناخذ another group اللي هو dopamine receptor agonist. زين، dopamine receptor agonist. This group of anti-Parkinsonian compounds include bromocriptine and ergot derivatives and the non-ergot drugs ropinirole, pramipixole, rotigotine, and apomorphine. These agents have a longer duration of action than that of levodopa and are effective in patients exhibiting fluctuations in response to levodopa. هذه الدراجز عندها duration of action أطول من الليفودوبا، وأيضا تكون effective بعلاج البيشنت اللي صار عندهم fluctuation باستخدام الليفودوبا، لأن تذكرون الليفودوبا عنده short half life والبيشنت صار عندهم fluctuation of symptoms، يعني هم ماخذين الدراج صار عندهم relief تجيهم fluctuation، يعني تجيهم attacks، يصير عندهم cramps و rigidity و immobility. Initial therapy with these drugs is associated with less risk of developing dyskinesia and motor fluctuations as compared to patients started on levodopa. فالبيشنت من يستخدمون العلاج بالبداية مع الدوبامين ريسبتور اغونست يكون عندهم ريسك أقل إنه يصير عندهم ديسكاينيزيا وموتور فلكتويشن مقارنة بالبيشنت اللي يبدون العلاج مع الليفودوبا. Bromocriptine, pramipixole, and ropinirole are effective in patients with Parkinson's disease complicated by motor fluctuations and dyskinesia. فالبروموكريبتين والبراميبيكسول والروبينرول فعالات بعلاج الباركنسون ديزيز اللي صارت بيه موتور فلكتويشن وصارت بيه ديسكاينيزيا. زين. However, these drugs are ineffective in patients who have not responded to levodopa.
ولكن المشكلة هنا إنه هذه الأدوية تكون غير فعالة بالمرضى اللي ما استجابوا نهائيا للليفودوبا. ركزوا يا طلاب بهدوء. عندنا إنه إذا بيشنت مثلا أخذ ليفودوبا وصار عنده fluctuation بالموتور، يعني هو صار عنده استجابة بس تجي يعني فترات صار عنده fluctuation، فراح يستفاد من الدوبامين أجونست. ولكن إذا البيشنت أبدا ما استفاد من الليفودوبا فما راح يستفاد من الدوبامين أجونست. Apomorphine is an injectable dopamine agonist that is used in severe and advanced stage of the disease to supplement oral medication. فالأبومورفين هو يكون شكل injection، زين، يعني على شكل حقنة البيشنت ياخذه، يستخدم كعلاج إضافي مع الأورال ميديكيشن للبيشنت بالحالات المتقدمة جدا من المرض. Adverse effects severely limit the utility of the dopamine agonist. المشكلة هنا الادفيرس افكت مالتها تحدد من استخدام الدوبامين agonist لأن فيها adverse effect هواية. هسه البروموكورتين أول دراج من الدوبامين agonist اللي راح نتكلم عنه. قبل ما نتكلم عنه أذكركم إنه هي هذه الدوبامين agonist مفيدة بالبيشنت اللي مستخدمين ليفودوبا وصار عندهم fluctuation بالسيمتومز، ولكن إذا أبد ما استجابوا للليفودوبا فما راح يستفادون من هذه الدراجز. وأيضا الأبومورفين يستخدم كإنجكتبل دراج ويعتبر كأدجنكت للبيشنت اللي ياخذون oral treatment بالسيفير stages والadvanced stages of the disease. مشكلتها هذه الدوبامين أجونست الادفيرس افكت مالتها تحدد من استخدامها شوية. هسه أول دراج راح نبدي نتكلم عنه من الدوبامين أجونست هو البروموكريبتين. The actions of the ergot derivative bromocriptine are similar to those of levodopa, except that hallucination, confusion, delirium, nausea, and orthostatic hypotension are more common, whereas dyskinesia is less prominent. فشغل البروموكريبتين مشابه إلى حد ما للليفودوبا. بالنهاية دا نحصل على دوبامين ليفل عالي ونسوي ريليف للسيمتومز. يصير عند patient side effect متشابهة لأن هو يزيد الدوبامين فيصير عندهم hallucination, confusion, delirium, nausea, orthostatic hypotension. شنو أقصد بالorthostatic hypotension اللي هو نفسيته postural hypotension. إذا واحد يحب يطلع راح أتكلم عنه شوية، اللي هو decrease in blood pressure or difference in blood pressure between lying and standing. Decrease in systolic blood pressure more than 20 millimeter mercury and decrease in diastolic blood pressure more than 10 millimeter mercury. يعني شنو طلاب؟ السيستوليك blood pressure راح ينزل أكثر من 20 مليمتر مركوري، أوكي، والدايستوليك blood pressure راح ينزل أكثر من 10 مليمتر مركوري. يعني شنو؟ البيشنت من مثلا كان نايم، أوكي، وقست له الضغط كان مثلا 120 على 80، يعني هذا typical. من راح يوقف تغير البوستر مالته، زين، إيش راح يصير؟ السيستوليك بلاد بريشر راح يقل أكثر من 20، مثلا صار 100، زين، والدايستوليك بلاد بريشر راح يقل أكثر من 10، صار مثلا 65، زين. البيشنت من غير البوستر مالته كان نايم ووقف نزل السيستوليك بلاد بريشر أكثر من 20 درجة والدايستوليك أكثر من 10 درجات. هذا نسميه البوسترال هايبوتنشن أو الأورثوستاتيك هايبوتنشن. إذا واحد يعني يتساءل من عندكم فشرحت لكم إياه. فهذه السايد افكت راح تكون مع البروموكريبتين أكثر، ولكن الديسكاينيزيا راح تكون أقل مقارنة بالبيشنت اللي يستخدمون الليفودوبا. In psychiatric illness, bromocriptine may cause the mental condition to worsen. إذا patient عنده psychiatric disorder، يعني مثلا patient عنده schizophrenia اللي هي already بيها دوبامين عالي، وأنا أنطي bromocriptine اللي هو دوبامين agonist، راح يصير دوبامين level كلش هواية
والإفكت مالته كلش هواية راح يصير worsening للsymptoms، راح تزداد الحالة سوءا. It should be used with caution in patients with history of myocardial infarction or peripheral vascular disease due to risk of vasospasm. لازم نستخدمها بحذر عند البيشنتس اللي عندهم history of MI، احتشاء عضلة القلب، لأنهم already كان عندهم مثلا تلقون شريان مسدود وجزء من الهارت يعني صار بنكروسز. فهذا البروموكروبتين ممكن يسوي لهم فازوسبازم ويسوي لهم مشاكل. أيضا إذا عندهم peripheral vascular disease، إذا راح يصير فازوسبازم وتتقلص الأوعية الدموية راح يقل blood supply وأيضا يسبب لهم مشاكل. Because bromocriptine is an ergot derivative, it has a potential to cause pulmonary and retroperitoneal fibrosis. أيضا ممكن يسبب pulmonary fibrosis، ممكن يسبب retroperitoneal fibrosis. quick recap ملخص سريع للبروموكروبتين إن الأكشن مالته مشابه للليفودوبا. السايد إفكت الهالوسينيشن confusion delirium nausea orthostatic hypotension تكون أكثر بينما الديسكاينيزيا اللي هي الانفولنتري موفمنت اللي تصير راح تكون أقل إذا البيشنت يستخدم بروموكروبتين. لازم نتجنبه بالبيشنت اللي عندهم psychiatric illness لأنه راح يسبب worsening للsymptoms. لازم نستخدم بحذر بالبيشنت عندهم MI history or peripheral vascular disease history يعني يسوي vasospasm وبالتالي يسبب لهم مشاكل. ولأنه هو ergot derivative فأكو ريسك إنه يسبب pulmonary fibrosis يعني تليف بالرئتين أو retroperitoneal fibrosis. Apomorphine, pramipixole, ropinirole, and rotigotine. These are non-ergot dopamine agonists that are approved for the treatment of Parkinson's disease. هذه الدراجز كلها non-ergot بينما البروموكروبتين اللي أخذناه هو ergot derivatives. Ropinirole is also indicated for the treatment of restless leg syndrome. الروبينيرول أيضا يستخدم لعلاج restless leg syndrome. طبعا restless leg syndrome هي condition the patient عنده uncomfortable sensation in legs so it gives him urge to move leg يعني البيشنت عنده إحساس ما مريح فيريد يحرك رجله باستمرار. طبعا هي causes مالتها mainly unknown، ممكن runs in families، ممكن بسبب iron deficiency، أحيانا neuropathy patient on dialysis يعني هواي theories بالموضوع. بس هي كgeneral idea إنه uncomfortable sensation with urge to continuously move the leg يعني. فالروبينيرول يستخدم بالباركنسون يستخدم بالrestless leg syndrome. Pramipixole and ropinirole are orally active agents يعني يستخدمون عن طريق الماوث. Apomorphine and rotigotine are available in injectable and transdermal delivery system respectively. فالأبومورفين عرفنا يؤخذ على شكل injection والروتيجوتين يكون على شكل transdermal delivery system. Apomorphine is used for acute management of the hypomobility of phenomena in advanced Parkinson's disease. يستخدم كacute management وعرفنا بالsevere cases والadvanced cases of Parkinson's disease. الhypomobility phenomena أو الoff phenomena. Rotigotine is administered as once daily transdermal patch that provides even drug level over 24 hours. عرفنا الروتيجوتين يكون بشكل transdermal patch. زين هذه اللصقات راح توفر constant level ومستوى ثابت من العلاج على مدار 24 ساعة. These agents alleviate the motor deficit in patients who have never taken levodopa and also in patients with advanced Parkinson's disease who are treated with levodopa. فهذه الأدوية تهدئ من الأعراض عند المرضى اللي ما ماخذين ليفودوبا قبل أو بالادفانس باركنسون ديزيز عند البيشنت اللي متعالجين قبل باستخدام الليفودوبا.
Dopamine agonists may delay the need to use levodopa in early Parkinson's disease and may decrease the dose of levodopa in advanced Parkinson's disease. هذه الدوبامين agonist ممكن تأخر من احتياج البيشنت للليفودوبا بداية الباركنسون ديزيز، وفي حال كان advanced باركنسون مراحل متقدمة فتقلل من الدوز اللي يحتاجها البيشنت من الليفودوبا. Unlike the ergotamine derivatives, these agents do not exacerbate peripheral vascular disorder or cause fibrosis. فهذه الagents اللي هي non-ergot derivatives تختلف عن الergot derivatives مثل البروموكريبتين، إنه ما تسوي worsening للperipheral vascular disease وما تسوي fibrosis. عرفنا إن البروموكريبتين يسوي fibrosis، يسوي pulmonary fibrosis، يسوي retroperitoneal fibrosis. Nausea, hallucination, insomnia, dizziness, constipation, and orthostatic hypotension are adverse effects of these drugs, but dyskinesia are less frequent than with levodopa. هذه الأدوية أيضا يسويها side effect مثل excessive dopamine level مثل النوزيا، الهالوسينيشن، الانسومنيا، dizziness، constipation، والأورثوستاتيك hypotension اللي شرحناه قبل شوية. ولكن الديسكاينيزيا اللي هي الانفولنتري موفمنت تكون أقل مقارنة بالبيشنت اللي يستخدمون الليفودوبا. Pramipixole is mainly excreted unchanged in urine, and dosage adjustments are needed in renal dysfunction. البراميبيكسول الاكسكريشن مالته يكون بشكل أساسي عن طريق اليورين، عن طريق الكدني، فلذلك لازم الدوز نقللها ونسوي لها adjustment إذا البيشنت كان عنده renal dysfunction، إذا كان عنده renal disease يعني. زين. The fluoroquinolone antibiotics and other inhibitors of the cytochrome P450 1A2 isoenzyme, for example, fluvoxamine, may inhibit the metabolism of ropinirole, requiring an adjustment in ropinirole dosage. إذا البيشنت كان يأخذ antibiotic اللي هي من نوع الفلوروكوينولون اللي أخذناها بالمرحلة الثالثة إذا تذكروها، هذه تكون cytochrome inhibitors. زين. فهذا السيتوكروم انزيم مهم حتى يسوي ميتابوليزم للروبينورول. إذا صار بي inhibition راح يمنع الميتابوليزم مات الروبينورول فيصير in excessive level ويكون دوزز عالية، بهاي يعني ممكن تسبب مشاكل. لذلك إذا البيشنت كان يستخدم antibiotic مع الروبينورول لازم نسوي دوز adjustment للروبينورول، نقلل الدوز مات. هنا عندنا البراميبيكسول، روبينورول، والروتيجوتين. لأن يكون هنا non-ergot dopamine agonist. البايو-availability مالت البراميبيكسول more than 90%. أما الروبينورول فهي 55% والروتيجوتين 45%. الفوليوم of distribution بالنسبة للبراميبيكسول فهو 7 liter per kg. الروبينورول فهو 7.5 liter per kg والروتيجوتين هو 84 لتر per kg. فهنا عندنا أعلى bioavailability منه يحققها البراميبيكسول. أعلى volume of distribution وين؟ بالروتيجوتين. الهالف لايف البراميبيكسول 8 hours، الروبينورول 6 hours والروتيجوتين 7 hours، فتشوفوها متقاربة إلى حد ما. metabolism negligible بالنسبة لي البراميبيكسول، الروبينورول extensive والروتيجوتين extensive. البراميبيكسول قبل شوية شفناها إنه هو excretion مالته يكون unchanged، هنا أخذناها unchanged يعني الميتابوليزم مالته كلش قليلة، بينما الروبينورول والروتيجوتين لا يصير بيها ميتابوليزم بشكل كبير. وعرفنا من البيشنت كان ياخذ drug يسوي inhibition للإنزيم يسوي له ميتابوليزم راح يجمع بليفل عالي. لذلك كلش مهم إنه البيشنت اللي ياخذون سيتوكروم inhibitor أو ياخذون روبينورول مثلا بنفس الوقت نقلل لهم الدوز مالت الروبينورول حتى ما يجمع عندهم in high level. elimination بالنسبة للبراميبيكسول فعن طريق الكدني يكون renal، الروبينورول أيضا عن طريق الكدني يكون renal excretion، والروتيجوتين أيضا renal
excretion. مخطط يختصر لنا كل أنواع الدراج تقريبا اللي أخذناها إلى حد الآن. هنا البروماكروبتين والبرجولايد البرانفيكسول والرابينورول اللي هي كلها دوبامين ريسبتور اجونست. زين. ايضا اخذنا التولكابون اللي هو مثال على الكونت انهبيتور حتى يقلل من تكوين ال 3O مثيل دوبا اللي ينافس الليفودوبا حتى يدخل للبرين. بالتالي من استخدم تولكابون راح ينمنع الكونت وتقل كمية ال 3O مثيل دوبا، وبالتالي يدخل الليفودوبا بليفلز اعلى للبرين ونحصل على دوبامين ليفل عالي. ايضا اخذنا السيليجنين والراسجلين اللي هي مال انزيم تايب بي انهبيتور. زين. اللي تقلل من الميتابوليزم اوف دوبامين وبالتالي نحصل على دوبامين بي ليفل اعلى. ايضا اخذنا الليفودوبا اللي راح نستخدمه مع الكاربيدوبا، راح يقل الشغل مال الديكاربوكسيليز انزيم وبالتالي يقل الميتابوليزم of dopamine in peripheral tissue. زين. ايضا هنا يوضح لنا الدوبامين حتى يدخل للبلد برين بارير راح يكون بشكل الليفودوبا اللي هي الدوبا، وبالبريفريشن راح يصير بميتابوليزم عن طريق الديكاربوكسيليز انزيم وعن طريق الكونت انزيم. عرفنا شلون نمنع او نقلل من شغل الديكاربوكسيليز انزيم باضافة الكاربي دوبا. شلون نقلل من شغل الكونت انزيم حتى نقلل من 3O مثيل دوبا؟ فنستخدم الانتاكابون او التولكابون اللي هي كونت انهبيتور. Amantadine. It was accidentally discovered that the antiviral drug amantadine has an anti-Parkinsonian action. طبعا الأمانتادين هو antiviral drugs يعني يستخدم علاج الفيروسات، ولكن عن طريق الصدفة اكتشف انه هو عنده anti-Parkinsonian action. Amantadine has several effects on number of neurotransmitters implicated in Parkinsonism, including increasing the release of dopamine, blocking cholinergic receptors, and inhibiting the N-methyl D-aspartate NAMDA type of glutamate receptors. فهنا شو راح يأثر على النيوروترانسميتر؟ راح يزيد من الدوبامين ليفل، راح يسوي blocking للcholinergic receptors، وأيضا راح يمنع اللامدا type of glutamate receptors. زين، يعني 3 تأثيرات عنده. The drug may cause restlessness, agitation, confusion, and hallucination, and at high doses it may induce acute toxic psychosis. طبعا ممكن يسبب restlessness، البيشنت يكون ما مرتاح، agitated، وممكن يصير عنده confusion وhallucination، وبالدوزز العالية ممكن يسبب مشاكل اللي نسميها acute toxic psychosis. Orthostatic hypotension, urinary retention, peripheral edema and dry mouth also may occur لأنه هو دا يأثر على cholinergic receptors. زين، فإيش راح يسوي؟ راح يسوي orthostatic hypotension، راح يسوي urinary retention احتباس باليورين، يسوي peripheral edema، ويسبب dry mouth. زين، يعني السايد افكت مالت الانتيكولينرجيك. Amantadine is less efficacious than levodopa and tolerance develops more readily. However, amantadine has fewer adverse effects. طبعا الافيكاسي مالته تكون أقل من الليفودوبا، يكون فعاليته أقل من الليفودوبا. التوليرانس إلى البيشنت اللي بعد ما يستفاد من عنده يكون بشكل أسرع من الليفودوبا، والسايد افكت مالته تكون أقل. Antimuscarinic agents. The antimuscarinic agents are much less efficacious than levodopa and play only an adjuvant role in anti-Parkinsonism therapy. طبعا الانتيماسكارينيك agents تكون فعالية مالتها أقل من الليفودوبا وتستخدم كعلاج مساند
بال anti Parkinsonism therapy، يعني مو هي شيء أساسي. The actions of benztropine and trihexyphenidyl are similar, although individual patients may respond more favorably to one drug or the other. فشغل البنستروبين والترايهكسفينيديل يكون متشابه، لكن بعض البيشنت يكون استجابتهم الواحد منهم أفضل من الثاني. زين. Blockade of cholinergic transmission produce effects similar to augmentation of dopaminergic transmission, since it helps to correct the imbalance in the dopamine acetylcholine activity. احنا نتذكر من البداية هي مشكلة الباركنسون ديزيز اللي صارت imbalance، التوازن صار به اختلال بين acetylcholine activity والدوبامين، لأن acetylcholine بعده ما بيه مشكلة بينما الدوبامين قل. هنا من الدوبامين هو قل بالباركنسون، وأني أجي أقلل acetylcholine activity من عن طريق البيشنت anti-muscarinic agents راح يحاول يرجع التوازن نوعا ما. فهي هاي الفكرة من استخدام الانتي-muscarinic agents. These agents can induce mood changes and confusion and produce xerostomia, constipation, and visual problems typical of muscarinic blockers. فهاي ممكن سبب xerostomia، سبب جفاف، سبب constipation، سبب visual problems، راح تأثر على pupil size. فهي كلها symptoms مالت muscarinic blockers، anti-muscarinic. They interfere with gastrointestinal peristalsis and are contraindicated in patients with glaucoma, prostatic hyperplasia, or pyloric stenosis. راح تأثر على حركة الأمعاء. زين. ما يصير نستخدمها بالبيشنت اللي عندهم glaucoma لأن راح تأثر على البيوبل. أيضا ما يصير نستخدمهم بالبيشنت اللي عندهم prostatic hyperplasia، وما يصير نستخدمهم بالبيشنت اللي عندهم بايلوريك ستينوسيس، تضيق في البايلوريس، هي مو هاي الستومك ونهايتها البايلوريس. إذا كان عندهم بايلوريك ستينوسيس فما يصير نستخدم عندهم الانتي-muscarinic agents. هنا عندنا مثال على بعض الأدوية اللي عندها anti-muscarinic properties وتستخدم بعلاج الباركنسونيزم. benztropine mesylate usual daily dose in milligram نعطيكم إياها. البيبريدين، الأورفينادرين، البروسايكليدين والترايهكسيفينيديل. بالنسبة للبنستروبين فهو 1 to 6 milligram، البيبريدين 2 to 12 milligram، الأورفينادرين 150 to 400 milligram، البروسايكليدين 7.5 to 30 milligram، والترايهكسيفينيديل 6 to 20 milligram. فعرفنا انه الهدف من استخدام الانتي ماسكارينيك ايجنت انه نحاول نرجع البالانس اللي انفقد، التوازن اللي انفقد، لان هو بيشنت نزع عن الدوبامين، فاحاول اقلل من acetylcholine activity وارجع البالانس. عرفنا يصير عندهم side effect، يصير عندهم confusion, mood changes، يصير عندهم xerostomia اللي هو dry mouth feeling، انجفاف بالماوث، constipation راح تأثر على peristalsis مالت GIT، يسبب visual problems راح يأثر على البيوبل، أيضا راح يسبب مشاكل أخرى، لذلك هو contraindicated بالبيشنت عندهم glaucoma, prostatic hyperplasia و pyloric stenosis. مثال عليه البنستروبين والترايهكسيفينيديل، وهاي الجدول اللي أخذناه هنا. طبعا خلصنا لحد الآن الباركنسون ديزيز والدراجز اللي نستخدمها بعلاجه. بعدين فقط الدراجز used in Alzheimer disease راح أنزل لكم إياها بارت وحدها حتى من تقروها تكون إنه هذا البارت خاص بألزهايمر disease.